ديسكريبشن. نذهب إلى موبايل ثم إلى أندرويد. بعد ذلك هناك أكثر من 680 تطبيق أندرويد تختلف بين ألعاب، بين يمكن تطبيقات يعني يحتاجه أي شخص، يمكن تطبيقات ألعاب فكرية، يعني تطبيقات اتصال، العديد والعديد والمئات والمئات من التطبيقات. أنت كل ما عليك فعله هو يعني التجول. لاحظ معي سعره ليس مرتفع، بين 13 أغلب على الأغلب بين 13 و 22 دولار. لاحظ يعني تختار التطبيق الذي تريد. مثلا على سبيل المثال فان نمبرز، لعبة يعني قام بطرحكم منذ أقل حتى من يعني قام بطرحها البارحة، لم يشتريها إلى حد الآن سوى شخص واحد. لذلك الأمر رائع عليك. نصيحتي لك هو استياد التطبيقات التي لم يشتريها بعض عدد كبير وكبير من الأشخاص. على كل حال يعني نستطيع عن طريق الريسكي نستطيع تغيير شكل التطبيق حتى يظهر كأن يعني لا يشبه تماما، لا يشبه أصلا التطبيق الأصلي الذي قمنا بشرائه. أغلب التطبيقات الموجودة هنا تجد لها فيديو بريفيو، يعني كيف يتم استعمالها، ما الذي يوجد. تجد لها نسخة يعني أبيكا حتى تستطيع في حال أردت تحميلها وتجربتها على هاتفك الذكي. كذلك تستطيع مثلا أو تجربتها على حاسوبك عن طريق أحد محاكية الأندرويد. العملية سهلة وسهلة جدا. كذلك بعض من المطورين يقومون برفع التطبيق على الجوجل بلاي فقط حتى تستطيع تحميله مباشرة على هاتفك الذكي وتجربته دون أي مشكلة. المهم تتجول، تختار التطبيق، تحدد التطبيق الذي تريد العمل عليه، ثم بعد ذلك كل ما عليك فعله هو الدخول إلى ذلك التطبيق، تضغط على باي ناو، ثم تقوم بإضافة معلومات إلى غير ذلك من كل هذه الأمور. يعني على أسهل طريقة الشراء بطبيعة عن طريق الباي بال، وهذا كل ما في الأمر. بمجرد أن تنتهي من عملية الشراء ستضاف لك، يعني سيتم تحميل التطبيق تلقائيا، وكل ما قمت بالولوج إلى تلك الصفحة ستجد داونلود إت. قد قمت بتحميل التطبيق مسبقا او بشراء التطبيق عفوا مسبقا. بالنسبة لي اخترت هذا التطبيق حتى نعمل عليه في هذا الفيديو. يعني سعره 14 دولار، حمله الكثير والكثير من الاشخاص، اكثر من 41 شخص الى غير. يعني عملية استعمالها سهلة وسهلة جدا. الخطوة الموالية هي بالطبع فك الضغط، يعني التطبيق سيكون عن طريق الزيب. لاحظ معي سأقوم بفك الضغط عنه. حقيقة لا أحب الأسامي الطويلة لذلك سأغير اسمه هكذا. ثم بالنسبة لي أفضل وضعه على سطح المكتب حتى يسهل علي عملية الولوج إليه. الخطوة الموالية سنذهب إلى برنامج إكليبس. سنقوم بفتح برنامج إكليبس هكذا كما سبق أوضحت. نقوم بوضعه في بروجرام فايلز، نفتحه بإعدادات المدير، تكتب اسم الورك سبيس الذي تريد العمل عليه، واحد أو رود كيلر واحد. بعد فتح البرنامج وقبل أن نقوم بإضافة التطبيق أفضل شيء نذهب إلى ويندو ثم إلى أندرويد اس دي كا مانجر. سنقوم بتنصيب التحديثات والإضافات. التحديثات والأدوات اللازمة التي عليك تنصيبها ستجدها مفعلة تلقائيا. بالنسبة لي كما تلاحظ كل شيء منصب، لم يفعل لي أي شيء. المهم أنت ستجد مثلا على سبيل المثال ممكن تجد هكذا منصب مفعلة تلقائيا لأنك لم تقوم بتنصيبها يعني ولم تستعمل البرنامج بعد، فقط تحددها. مثلا سأختار أي شيء لم أقوم بتنصيبه، أعلم أي شيء لم أقوم بتنصيبه بعد، مثلا هكذا. ثم تضغط على Install One Package، تفتح معك هذه الصفحة، تضغط على Accept وتضغط على Install وتنتظر إلى حين انتهاء عملية التنصيب. يعني من الأفضل دائما مراجعة ال SDK Manager Tools. لماذا؟ لأنه يمكن يصدر تحديثات، يعني ليس ستحملها مرة واحدة مدى الحياة، كل يومين ثلاثة قم بالمراجعة. الخطوة الموالية سنقوم بإضافة مشروع هذا التطبيق إلى إكليبس. نذهب إلى فايل ثم إلى أمبور ثم أندرويد ثم existing أندرويد كود ثم next ثم براوز، ونذهب إلى المسار الذي يوجد به التطبيق كما ستلاحظون معي. يعني قمت بوضعه على سطح المكتب، ونحدد ملف السورس الذي يحتوي على جميع ملفات التطبيق ثم نضغط أوكي. بعد ذلك نضغط فينيش. لكن قبل ذلك أريد أن أوضح لكم عملية جد هامة. ما هي؟ يعني في بعض الأحيان عندما تقوم بتحميل بشراء تطبيق من أجل التعديل عليه تجد في ملف السورس مثلا تجد رود كيلر ورود كيلر اد موب ورود كيلر مثلا شركه اعلانيه اخرى. ما معنى ذلك؟ ما معنى مثلا هكذا يعني ان رود كيلر انه تطبيق بدون اعلانات، مثلا ستطرحه اما مجانا بدون اعلانات بتاتا او ستطرحه يعني ستقوم ببيعه على متجر الجوجل بلاي. وهنا رود كيلر اد موب انه يحتوي على كودية اعلانات اد موب وانت فقط ستقوم بتغييرها. هذا كل ما في الامر. يعني العمليه جد بسيطه. بالنسبه لك انت تحدد ما الذي تريد فعله وانت تحدد ما الذي تريد جلبه. مثلا هنا في حاله جلبته من مجلدات كامله فقط تلغي التفعيل على مجلد وتترك مجلد. هذا كل ما في الامر. المهم نضغط على فينش.
يتم جلب التطبيق. كل ما عليك فعله الآن هو الانتظار. تم الانتهاء من العملية. قبل أن نبدأ في التعديل على أي شيء، أول شيء نقطة مهمة جدا، وهي قراءة الدوكيومنتيشن الخاصة بالتطبيق. الدوكيومنتيشن هي مفتاح ذلك التطبيق، يعني كل مبرمج وطريقته في برمج التطبيقات يعني بصفة عامة. لذلك عليك قراءة الدوكيومنتيشن، يعني فقرة واثنين، حتى تعلم ما الذي يوجد، أين يوجد كود الأدموب، كيف تقوم بالجلب. يعني حتى في حالة كنت تتقن الإنجليزية قليلا فإنك لن تحتاج أصلا إلى مشاهدة هذا الشرح، لأنه يعلمك أصلا مثلا هناك كود الأدموب أين يوجد إلى غير ذلك من كل هذه الأمور. نقطة هامة أنك تقرأ الدوكيومنتيشن. المهم سأعود إلى برنامج إكليبس. بعد قراءة الدوكيومنتيشن وقبل أن نبدأ أصلا في التعديل على التطبيق، من الأفضل فتح وإلقاء النظرة حتى تأخذ فكرة على ما الذي تريد تغييره إن صح التعبير. نفتح برنامج الجيني موشن. في حالة لم تضف بعد فيرتوال ديفايسز فقط تضغط على اد، تحدد الفيرتوال ديفايس الذي تريد استعماله ونكس نكس نكس وتقوم بتنصيبه. بالنسبة لي سأختار هذا الديفايسز ثم تختار ستارت ويفتح معك مباشرة هنا. كما تلاحظون معي العملية جد سهلة. اضغط على روت كويلر باليمنى ثم ران از ثم اندرويد ابلكيشن. تفتح معك هذه النافذه. انا حاطط جيني موشن هكذا ثم اوكي يفتح معي التطبيق. كما تلاحظ يظهر معي هنا اعلان بانر، يعني ساجرب الضغط على بلاي. العملية سهلة يعني كما تلاحظ. لا أعلم أنكم تلاحظ بعض التشنج في التطبيق، ذلك لا يعني أي شيء بما أنني أقوم بتصوير الشاشة الآن وأستعمل العديد من البرامج في نفس الوقت. المهم جيم أوفر يعني. والآن سأجرب الضغط. لا لاحظ معي يظهر معي الآن إعلان انترستيشن. الإعلان الثاني هناك نوعان من إعلانات أدموب، بانر مثل ما لاحظنا وانترستيشن، هذا هو إعلان الانترستيشن. المهم هون لاحظت ما يوجد بداخل التطبيق، لاحظت كيف يعمل التطبيق، ألقيت نظرة عنه. اذهب الآن سنبدأ في التعديل. ما الذي سنقوم بفعله؟ أول شيء سنقوم بتغيير اسم التطبيق. نفتح روت كيلر ثم ريس مجلد ريسورس ثم فاريوس ثم ستيكس. لاحظ معي مرتين. هنا اما تكون هنا هكذا مرتبه وتسهل عليك العمل خاصه بالنسبه للمبتدئين، لكن لمن يريد السرعه يضغط هنا سترينجز اكس ام يستظهر له الكود البرمجي ويبدا مباشره من هناك بالتعديل على التطبيق. هذا كل ما في الامر. نبدا مثلا الاب نيم اريد تغييرها على سبيل المثال روكيتس هكذا، او اعلم روكيتس. واضح. مع كل تعديل تقوم به فقط تضغط على كنترول مع اس حتى يتم حفظ التعديل الذي قمت به. من هنا اسامي الازرار، مثلا التطبيق بالانجليزيه وتريد تغييره بالعربيه، كل ما عليك فعله هو تغيير اسامي الازرار. ساغير جميع اسامي الازرار هكذا، مثلا ليدر بورد لوحه التحكم. ساغير جميع اسامي الازرار واعود لكم. اوكي قمت بتغيير جميع اسامي الازرار كما تلاحظون معي. من هنا لاحظت قمت بتغيير جميعها. الان سنجرب. قبل ذلك كالعاده اضغط كنترول اس حتى يتم حفظ التعديلات. اذهب الى مجلد او مشروع التطبيق باليمنى ران از اندرويد ابلكيشن ويفتح معك التطبيق. وكما تلاحظون معي تم تغيير جميع اسامي الازرار او ترجمتها من الانجليزيه العربيه، مجموع نقاط توقيت صواريخ الى غير ذلك، يعني من كل هذه الامور. العمليه جد سهله كما اوضحت لكم. ساسجل الخروج هكذا. هذا كل ما في الامر. الان ما الذي سنقوم بفعله؟ ساريكم كيفيه تغيير كود الاعلانات في نفس المجلد ريسورس فاريوس ثينكس. يعني في بعض التطبيقات تجد انه في ملف خاص به يكون غالبا باسم ادس او ادموب او اي شيء من هذا القبيل. من هنا بالنسبه لحالتنا نحن هنا موجود في ملف الفيروس. لذلك كما قلت سابقا قم بقراءة الدوكيومنتيشن. نضغط ادموب سمارت. لاحظ معي هذا كود الشخص الذي قام او المبرمج الذي قام بانشاء التطبيق. ساغيره بالكود الخاص بي ولي الحق في ذلك بما انني اشتريت التطبيق. افتح جوجل كروم. سأذهب إلى أدموب. بعد فتح حسابك على أدموب، مع العلم أنني كنت قد شرحت سابقا كيفية إنشاء حساب أدموب، رابط الشرح موجود أسفل في الديسكريبشن. نضغط على مونيتايز نيو أب ثم نضغط على اد يور اب يدويا. اب نيم الذي يعني اسم التطبيق مثلا واطلقنا عليها روكيتس او الأعلم بلاتفورم اندرويد ثم اد اب. بعد ذلك بانر الإعلان الأول نطلق عليه مثلا بانر. اوكي سيف. يظهر معك الكود. تقوم بنسخ ذلك الكود وتغيره هنا، يعني تقوم بمحو هذا الكود وتضيف الكود الجديد. بس هذا كل ما في الامر. بعد ذلك نذهب الى ادموب انترستيشن
واضح؟ هذا كود الشخص الذي قام بإنشاء الإعلان. نغيره كالعادة، نضغط هنا create another ad، ثم interstitial، ثم بعد ذلك نطلق عليه أي اسم، ثم save. يظهر معك الكود، تقوم بنسخ كامل الكود وتضيفه هنا. يمكن بعد أن تقوم بإضافة الكود وتشغيل التطبيق لن يظهر لك كود الإعلانات، يمكن المرة الأولى المرة الثانية يظهر لك، لكن انتظر قليلا وسيظهر لك كود الإعلانات، يعني ما يظهر لك لا يصيبك شك يعني. المهم الآن ما الذي سنقوم بفعله؟ سأريكم كيفية تغيير الباكج نيم. نذهب إلى روت كيلر، اسم المشروع بالطبع، ثم إلى أندرويد تولز، ثم رينيم أبليكيشن باكج، ثم يعني أعلمني أن هناك بعض الإعدادات علي حفظها. أضغط كنترول اس، أكرر العملية، تولز، رينيم أبليكيشن باكج، ثم من هنا الباكج نيم سأقوم بتغييره. واضح؟ يعني جرت العادة أنك تكتب اسم موقعك يعني بالمقلوب مع اسم التطبيق. واضح؟ مثلا كارز أو كار. أوكي، تفتح معك هذه النافذة، نضغط على فينش وننتظر قليلا وتم تغيير كل شيء. ويلدينج يس، مؤكد، ننتظر ينتهي عملية التحميل. اوكي، شاهدنا كيفية تغيير اسم التطبيق، الباكج نيم، الازرار، اضافة كود الاعلانات الخاص بك. الان سنشاهد اهم شيء وهو كيفية تغيير الصور بداخل التطبيق. مع العلم تستطيع ترك الصور كما هي، لا يسبب لك ذلك اي مشكل، لكن من الافضل تغيير، على الاقل تغيير الايقونة او تغيير بعض الاشكال. المهم يعني لمن سيواجه يمكن يواجه مشكل في التصميم مثلي، مثلا لا اتقن التصميم، يستطيع ان يتركها كما هي، او تبحث عن شخص بمقابل مادي يقوم بالعملية لك، أو تبحث عن شخص يتقن الفوتوشوب ويصبح شريك لك في هذا المشروع، أو تشتري خدمة تشتري جيم كيتس. جيم كيتس موجود مسبقا، مثل ما اشترينا تطبيق نشتري جيم كيتس. أين يوجد الجيم الكيتس؟ تذهب إلى موقع يعني من كود كريم مباشرة تنتقل إلى جرافيك ريفر، لاحظ معي، وستجد العديد من الجيم كيتس. يعني فقط تبحث عن هكذا، تكتب جيم كيتس أو أو أي شيء. المهم تتأكد أنه يتماشى مع تطبيقك. لاحظ معي أي شيء، سنفتح مثلا هنا، لاحظ معي صور هكذا، يعلمك، لاحظ معي يوجد جيم كيس موجود مثلا هنا. في حال تشتري تطبيق لشخص، يقفز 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 يقفز، تستطيع تغيير الشخصية الرئيسية في ذلك الجيم كيس والصور إلى غير ذلك من كل هذه الأمور. المهم سأريكم خدعة بسيطة بالنسبة لكيفية تغيير الصور ستربحك ساعات وساعات من العمل. كيف ذلك؟ تذهب إلى المجلد الذي يحتوي على مشروع تطبيقك، ثم ريسورس، ثم لاحظ معي هذه كلها مجلدات تحتوي على صور بأبعاد مختلفة. بعض المبرمجين يرفق لك مجلد واحد يحتوي على الصور، والصور يعني تأخذ بشكل تلقائي، يعني ريسبونسيف، صح؟ يمكن أن نطلق عليها أنها ريسبونسيف. بعض المبرمجين لا، لكل شكل يرفق لك مجلد يحتوي على الصور. مثلا هذا المجلد فراغ لاحظ معي يحتوي على الصور، في كل مجلد يحتوي على صور. أنت ما الذي تقوم بفعله حتى تربح الكثير والكثير والكثير من الوقت؟ لاحظ معي ما الذي سنقوم بفعله. تأخذ هذه الصور وتغيرها، هذا كل ما في الأمر. مثلا تفتح هذه الصورة ببرنامج الفوتوشوب وتبدأ مباشرة باحترام الأبعاد في التعديل عليها. سأريكم مثلا ما الذي يحدث. سأخذ هذه الصورة، سأفتحها برنامج سناجد إديتور. مثلا اما ان كنت املك صوره قمت بتصميمها مسبقا او صممها لي شخص ما، او قمت بشراء فقط ابدا بالتعديل عليه مباشره. بالافضل بالطبع استعمل برنامج الفوتوشوب. هنا فقط اريد ان اوضح لك العمليه فقط. مثلا هنا ساضيف رقم واحد، هذا كل ما في الامر. واضح؟ هذا كل ما في الامر هكذا، واقوم بحفظ الصوره الجديده مكان الصوره القديمه. لاحظ معي هنا لانشر هو أيقونة البرنامج، هذه الصور أثناء التفجير، صور الروكت يعني الصاروخ إلى غير ذلك من كل هذه الأمور. نفس الصورة تغيرها في جميع المجلدات. سأقوم بتغييرها كلها وأعود إليكم. اوكي كما تلاحظون معي يعني قمت بتغيير جميع الصور فقط بإضافة رقم واحد. المهم على أساس أنني قمت بتغيير الصورة تماما. المهم تحترم الأبعاد الأساسية لتلك الصورة ولا تغير إياك وتغيير الأبعاد. المهم ما الذي سنقوم بفعله الآن؟ سأفتح الفيرتوال ديفايس حتى نقوم بالتجربة مرة ثانية.
قبل أن أقوم بالتجربة أثناء مرحلة تغيير الصور، من الأفضل أنك تقوم بحذف التطبيق تماما إلا في حال قمت بتغيير اسمه مرة ثانية. المهم يعني بعد تغيير الأسامي وتغيير كل شيء نذهب إلى سيتينجز، بعد تغيير الصور عفوا من الأفضل حذف التطبيق هكذا، ثم انستال، ثم أوكي. واضح. الآن ما الذي سنقوم بفعله؟ سأعود إلى Eclipse باليمنى Run as an Android Application. اوكي، يبدأ عمل التطبيق، اضغط على العب، وكما تلاحظ تم إضافة رقم واحد، هنا رقم واحد كما سبق وقلت، على أساس أننا قمنا بتغيير الصورة، يعني بتغيير صورة السيارة أو البطل أو الشخص الذي نلعب به. العملية كما لاحظتم سهلة، فقط يعني سألغي الصوت هكذا. المهم جميع نفس الخطوات تطبقها مع جميع الصور التي تريد تغييرها. مثلا تريد تغيير صورة الصاروخ تغير، تريد تغيير هذه الصورة التي صور السيارات التي تفجرها، مثلا تضع صورة لا أعلم سيارات شرطة أو شيء من هذا القبيل. الكفر، المين، هناك خاصة لوجو التطبيق لا تنسى تغييره، هو أهم شيء. أنصحك حتى في حال لم ترد تغيير جميع الصور على الأقل قم بتغيير لوجو اللعبة. الآن قمنا بتعديل التطبيق، بتغيير الصور، أوضحت لكم كيفية تغيير الاسم التطبيق إلى غير ذلك كل هذه الأمور. ما الذي سنقوم بفعله؟ سنقوم بإنتاج التطبيق بنسخة أبيكا حتى نستطيع نشرها على متجر الجوجل بلاي. كيف ذلك؟ نضغط باليمنى ثم اكسبور على مجلد التطبيق، اكسبور، واضح. بعد ذلك اندرويد، اكسبور اندرويد ابليكيشن، ثم نيكست، بروجكت روت كيلر مثلا براوز يعني تغير إلى غير ذلك، نيكست. هنا يوز اكزيستنج كي ستور. ما هو كي ستور؟ يعني في حالتكم تملك تطبيق نسخة أولى وستعدل عليه في النسخة الثانية إلى غير ذلك. هنا يعني سيعطيك ملف عليك حفظ حتى تستطيع المرة الثانية عند إنشاء نسخة ثانية من التعديل عليه، وهو أمر مهم جدا. بما أن هي النسخة الأولى سنضغط كريت نيو كي ستور. لوكيشن أين أريد حفظه؟ مثلا على سبيل المثال سأحفظه مع في مجلد الإكليبس حتى لا أضيعه. أنا سأطلق عليه كي ستور هكذا، روكيتس كار، واضح. من هنا سأطلق عليه في كي ستور، واضح. تي حفظ الباسورد تطلق عليه يعني تقوم بإضافة كلمة سر، ثم نيكست يعني حتى يذكرك في الباسورد الذي قمت باختياره. نكرر الباسورد، يعني عملية الباسورد الذي أوضحته لكم مهم جدا، لأنك لرفع النسخة الثانية وإلى غير ذلك من كل هذه الأمور يجب عليك أن تكرر إدخال ذلك الباسورد حتى تستطيع القيام بالعملية. لذلك إياك وأن تحذفه عن طريق الخطأ، واحفظه في مكان آمن، فاليديتي يعني ضع حتى 1000 سنة لهم. 1000 هكذا. اوكي، هنا يعني اكتب مثلا الاسم، تستطيع كتابتها كلها، لكن على الاقل تكتب الاسم واللقب في حال اردت كتابتها كلها قم بذلك. نيكست، براوز اين تريد حفظ التطبيق الخاص بك هكذا، ثم واضح روت كيلر، سأنشئ ملف جديد كذا سأحفظه هنا يعني روت كيلر نقطة APK. تم and finish. تم الانتهاء من العملية مع العلم أنها ستأخذ القليل من الوقت، وهذا هو التطبيق الذي قمنا بإنشائه الآن. هذا التطبيق باسمك يعني يحتوي على إعلاناتك، يحتوي على ما قمت بتغييره، تستطيع استعماله أو تجربتها على هاتفك الذكي في حال كنت تملك مباشرة، أو استعمال أحد محاكيات الأندرويد. أنصحكم بدرويد فويكس، رابط موجود أسفل في الديسكريبشن. تنسى الضغط على لايك. الشرح القادم سنتعرف مع بعض على كيفية رفع التطبيق وإضافة إعداداته على متجر الجوجل بلاي. كان معكم نضال نجم، مدونة محترف وشرح. أرجو أن الشرح أعجبكم. إلى اللقاء في شرح قادم.